صباح جديد في مزرعة العم زاهر. استيقظ الجميع على صياح الديك كعادتهم كل يوم. خرج العم زاهر لتناول قهوته بجوار حيواناته وطيوره، ويسألهم عن أحوال صغارهم واطمأن عليهم، ويخبرهم أنه سيذهب إلى السوق لشراء شتلات الخس والجزر. فرحت الأرانب الصغيرة. اقترب أرنب صغير من العم زاهر وقال: يا عم زاهر، أنا أحب الجزر، هل لي أن أساعدك في زرعه؟ العم زاهر: أجل يا أرنب الصغير. طلب العم زاهر من الحمار أن يستعد للذهاب معه إلى السوق. أجاب الحمار: أنا جاهز يا عم زاهر. ركب العم زاهر الحمار وذهب إلى السوق، وبعد ساعات قليلة رجع العم زاهر والحمار ومعهم الشتلأة، وكان الجميع في انتظارهم. بدأ العم زاهر في تجهيز الأرض وتنظيفها. ساعد الجميع العم زاهر في زرع الشتلات، بعضهم يحملون الشتلات وبعض منهم يحفرون، وتعاون الجميع. وبعد الانتهاء أحضر العم زاهر خرطوم المياه وبدأ برش الشتلات. طلب العم زاهر من الطيور والحيوانات أن لا تقترب من الشتلات. ذهب الجميع للاستراحة. طلب الأرنب الصغير من أمه أن يأكل من الجزر. قالت الأم: لا يا صغيري، لقد منع العم زاهر الاقتراب من الشتلات لأنها صغيرة. الأرنب الصغير: ومتى يا أم استطيع أكلها؟ الأم: حين ينضج ويصبح جاهزا للأكل. الأرنب الصغير: أخبريني يا أمي، كم من الوقت تصبح الشتلات صالحة للأكل؟ الأم: ليس بالوقت يا صغيري، ممكن أن يستغرق أياما وممكن شهرا. لم ينتبه الأرنب الصغير لكلام أمه، وتسلل الأرنب الصغير ناحية الشتلات وحفر الأرض وأخرج الشتلات وبدأ في أكلها. شاهد العم زاهر الأرنب من النافذة. أسرع العم زاهر وخرج واتجه ناحية الأرنب في هدوء. قال العم زاهر: ماذا تصنع أيها الصغير؟ الأرنب الصغير ارتبك وخجل من العم زاهر. العم زاهر: أخبرت الجميع بعدم الاقتراب من الشتلات. الأرنب الصغير: أنا يا عم زاهر، أحب الجزر كثيرا. شاهدت أم الأرنب من بعيد ابنها الصغير والعم زاهر. أدركت أن صغيرها عبس بالشتلات. ركضت مسرعة ناحية العم زاهر وصغيرها. قالت الأم: يا عم زاهر، لقد أخبرته أن لا يقترب من الشتلات ولم ينتبه لكلامي. إنه أرنب شقي، عليك بعقابه يا عم زاهر. العم زاهر: لا، لن أعاقبه، إنه صغير، سأكتفي بأن يعود معي الشتلات في مكانها. ساعدت الأم العم زاهر وعدوا الشتلات في أماكنها. اعتذر الأرنب الصغير من العم زاهر ومن أمه وطلب منهما أن يسامحاه، ووعدهما أن يسمع كلامهما. مسح العم زاهر على رأس الأرنب الصغير ووعده أن يأتي له بجزر طازج من السوق. فرح الأرنب وقفز هنا وهناك ليبدي إعجابه وحبه للعم زاهر.